اي لا تشاور اثنين يذبحوا القصيده. يقول عمر السامعين يطول يا اله الكون يا خالق الخلق الرحيم رحمتك ورضاك يا حظ من هي مكسبه اطلبك بالهام شعر الى جاف الصميم فكره متفرده نحت صخر الموهبه اطلبك بالهام شعر الى جاف الصميم فكره متفرده نحت صخر الموهبه فارق ما هو بشعر المقول والقديم بالبلاغه والصياغه يزين ما ضربه المعرفة بالعقل توضي الدرب العتيم والجهل بالرجل دايم ينزلها اعتبه واحد ما هو يميز مثل حال اليتيم ما حد علمه بالصح واللي مشتبه المظاهر لا تغرك بخدعة يا الفهيم المخابر تفرق العود من ريح حطبه المظاهر لا تغرك بخدعة يا الفهيم المخابر تفرق العود من ريح حطبه بعضهم في رصورة الشكل رجال وسيم ووسط صدره نار غشن سعيره والهبه والتشاؤم يجعلك عايش وسط الجحيم والتفاؤل كل خير يجي لك بسببه والبخت والحظ يرشدك للراي السليم والمشبب طيب حظه يبشر بشببه والصواب وفاعله مستريح وفي نعيم وكل مخطي غلطته بين دقنه وشنبه ما حد معصوم من جملة عيال الحريم واعتراف بكلمة الحق يرفع مرتبه والجمايل عندها لها يقدرها الحشيم والمبادي وش يمل الكرام محببه والكبر ما نفع من جاه بالهدي الكريم والتواضع شيمت اللي سليم مذهبه والكرم والبخل مثل المعافى والسقيم ما تساوى طعم حنظل وعنقود عنبه والعبر ما تأخذ إلا من العود الحكيم شايبنا في شف ذوده شدوده يطربه طيع ربه وله بقتات ذيم بالتجارب علمته ما قرأ في المكتبة والعبر ما تأخذ إلا من العود الحكيم شايب في شف ذوده شدوده يطربه طيع ربه وله بقتات ذيم بالتجارب علمته ما قرأ في المكتبة والجبان يدس راسه مثل راس الظليم وناجي الراس الظفر والرماح مصوبة كل شاعر مع هجوسه على وجهه يهيم أحد من غيظ وحد عشان المعجبة واصدقه في ظل المشاعر وهيظ المستضيم لا انكتم من واقع شايفه ومجربه جعلني في خير يالله ذو حظ عظيم انت اللي ترزق العبد باللي يطلبه سلامات عشانك أبو فهيد سؤال صاحب دنك صاحب دنك لك وقفونا ارتحنا من وقفنا عندي قصايد وموضوع طال عمرك على الشيخ او الشيخ اسلم اليوم طال عمرك